المشاهدون الأعزاء، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. نتقدم عبر الفضائية الإريتريا بأحر التهاني والتبريكات بحلول عيد الفطر المبارك، أعاده الله علينا بالخير واليمن والبركات. قبل الدخول في نشرة الأخبار إليكم هذا الإعلان الذي وردنا من دار الإفتاء الإريتريا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد ثبتت رؤية الهلال هذا المساء، وعليه فسيكون الغد الجمعة 21 من أبريل 2023 إن شاء الله غرة شهر شوال، وعيد الفطر المبارك لعام 1444 هجرية، وكل عام وأنتم بألف خير. ننوه بأن يوم غد الجمعة وبعد غد السبت هما إجازة رسمية. إلى نشرة الأخبار نستهلها كالعادة بالعناوين. جهود لإرسال نظام المعلومات الإحصائية في الإقليم الجنوبي. دعوة للدفع بالمشاركة الشعبية لحل نواقص التعليم في هيكوتا. ارتفاع مدرسة الصم للمرحلة المتوسطة في كرن. مقتل العشرات وجرح المئات في صناعاء إثر اندلاع في اليمن. مساعدات أمريكية جديدة لأوكرانيا، وأمين عام الناتو يصل إلى كييف. وإيران تستعرض قواتها العسكرية وتطالب القوات الأمريكية بمغادرة المنطقة. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. أفاد المدير العام لقسم الإحصاء ونظام المعلومات الجغرافية السيد فصل جرزجهر أن الجهود تبذل لإرسال نظام المعلومات الإحصائية الجديدة في الإقليم الجنوبي، وأوضح أهمية نظام معلومات دقيقة لتنفيذ برامج التنمية، مشيرا إلى العمل الجاري لنشر السجل المدني في إدارات الضواحي لتجميع المعلومات الدقيقة عن المواليد والوفيات والزواج والطلاق، وتوزيع أكثر من 22,000 بطاقة إقامة في الأشهر الأربعة الماضية. وقال إن الجهود تبذل لإدخال جميع المواطنين في الإقليم في السجل المدني الذي يعتبر وثيقة معلومات شخصية تستخدم على المستوى العالمي، فضلا إلى سجلات الأسماء. وأشار إلى أن أي مواطن من عمر 15 وفوق عليه استخراج بطاقة الإقامة، داعيا إدارات الضواحي إلى العمل لإنجاح مهام المعلومات الإحصائية. وقد أعدت في الإقليم الجنوبي مراجع الخرائط والمعلومات الإحصائية عن تخطيط المدن والأراضي الزراعية والأماكن المرتفعة والمنخفضة وخزانات المياه وأنظمة خدمات المياه والمواقع السياحية والتاريخية وغيرها. دعا مدير مدرسة الشهيد علي السيد المتوسطة والثانوية في مديرية هيكوتا الأستاذ كفل مريم زرزقي للدفع بالمشاركة الشعبية لتخفيف مشكلة قلة الفصول الدراسية الناتجة عن تزايد أعداد الطلاب. وأشار إلى مبادرة السكان لتخفيف ضيق الفصول الدراسية التي يتوجب مواصلتها في الشؤون الأخرى. وذكر السكان المشاركون في بناء الفصول الدراسية الإضافية اتخاذهم المبادرة لتخفيف المشكلة التي أثرت على العملية التعليمية. من جهته أفاد مدير مدرسة الصم الداخلية في مدينة كرن أن ارتفاع المدارس خلق الأمل في الصم الذين كانوا يقاطعون التعليم في المرحلة الابتدائية من المرحلة الابتدائية إلى المرحلة المتوسطة. وقال إن المدرسة التي انتقلت إلى المرحلة المتوسطة هذه السنة لاهتمام وزارة التعليم تقدم التعليم للصم القادمين من جميع أنحاء البلاد، إضافة إلى التدريب المهني لطلاب الصف الخامس لمساعدتهم في حياتهم العملية قبل بدء التعليم المتوسط. وذكر أن عدم إعداد منهج دراسي خاص بالصم من أكبر تحديات العملية التعليمية، ويجري العمل لتخفيف المشكلة بعمليات خبراء بلغة الإشارة. وأوضح مسؤول الخدمات التعليمية في المدرسة الأستاذ يونس موسى أن كل فصل يصم من 12
يضم من 12 إلى 15 طالب من أجل إفهامه ومتابعة الطلاب الصم جيدا. وتستقبل مدرسة الصم في كرن هذه السنة 126 طالبا في المرحلة الابتدائية و20 طالبا في المرحلة المتوسطة. أفاد مسؤول عيادة سلكي في مديرية فرا بأن العيادة تعمل لرفع الوعي الصحي ومكافحة الأمراض. وقال مساعد التمريض إبراهيم أحمد إن العيادة التي تقدم الخدمات لسكان ضاحيتي كمهولي وقدم الحزين تنشط خاصة لرعاية الأمومة والطفولة والتطعيم. وذكر ارتفاع الولادة في المؤسسات الصحية مناشدا الإسراع في العملية التي بدأت لبناء غرف انتظار الحوامل لدورها في هذا المجال. وأشار إلى النتائج المرضية لإصحاب بيئة الضاحيتين والقيام بالتوعية الصحية للوقاية من الأمراض. تبعد السلكي مسافة حوالي 25 كيلومترا إلى الجنوب من مصوع. عقد شرطة مديرية صنعاء سيمينارا تنويريا بالقانون للسكان والطلاب لمكافحة الجريمة والمخالفات. وأوضح قائد شرطة المديرية النقيب تخست تخلي بأن مهام الشرطة لن تكون فاعلة دون مشاركة وتعاون واعي من الشعب. وقال إن متابعة المحيط وتنشئة جيدة للأبناء يسهم كثيرا في مكافحة الجريمة والمخالفات القانونية، مشددا على أن إيصال المعلومات سريعا إلى الشرطة يساعد في الحد من الجريمة. وذكر مدراء الضواحي بأن سلام واستقرار المجتمع ليست مسؤولية الشرطة وحدها، منادين الشعب للتعاون مع الشرطة وإيصال المعلومات سريعا في حال ارتكاب الجرائم. ودعا المشاركون لاستجابة سريعة للشرطة عن الإبلاغ ومواصلة السيمينارات التنويرية بالقانون. فاصل ومن ثم نعود لمتابعة الأنباء على الصعيد العالمي. أهلا بكم على الصعيد العالمي. لقي ما لا يقل عن 90 شخصا مصرعهم وأصيب 322 بجروح في اليمن في أحد أكبر حوادث التدافع بالعالم في السنوات العشر الأخيرة، وذلك خلال توزيع مساعدات مالية في العاصمة صنعاء. في هذا السياق قال مسؤول أمني حوثي مقتل 85 شخصا وأصيب أكثر من 322 بجروح، بينهم 50 في حالة حرجة في حادثة التدافع. وأكد مسؤول طبي حصيلة الحادثة التي وقعت في منطقة باب اليمن في وسط صنعاء وفقا لمراسل وكالة الأنباء الفرنسية. وتابع المسؤول الأمني أن بين القتلى نساء وأطفال. من جانبه قال مراسل الوكالة أن الحادثة وقعت داخل مدرسة معين، حيث تجمع المئات لتلقي مساعدات بحسب روايات شهود عيان. وقال بعضهم إن إطلاق نار أدى إلى التدافع. أعلن البيت الأبيض أن الولايات المتحدة ترسل قريبا مساعدات عسكرية جديدة لأوكرانيا. وقالت المتحدثة باسم الرئاسة الأمريكية كارين جان بيار خلال مؤتمر صحفي روتيني إن هذه الشحنة الجديدة ستضم ذخيرة لأنظمة مدفعية يستخدمها الجيش الأوكراني، مشيرة إلى أن البنتاغون سيقدم مزيدا من التفاصيل. وحزمة المساعدات العسكرية الجديدة هذه قيمتها 325 مليون دولار وتشمل قذائف مدفعية. وقالت وزارة الدفاع الأمريكية في بيان إن الحزمة تشمل أيضا ذخائر لنظام الصواريخ الدقيقة هيمارس وألغاما مضادة للدبابات. هذا ووصل الأمين العام لحلف شمال الأطلسي الناتو ينس ستولتنبرغ إلى كييف في زيارة غير معلنة على ما ذكرت وسائل إعلام أوكرانيا. دعا الرئيس الإيراني إبراهيم رئيسي في استعراض عسكري ضخم بالعاصمة الإيرانية طهران بمناسبة يوم الجيش القوات الأمريكية إلى مغادرة المنطقة، متوعدا إسرائيل برد مدمر في حال هجمات بلاده.
وقال الرئيسي في كلمة خلال الاستعراض العسكري الذي بثه التلفزيون المحلي إن أدنى اعتداء ضد البلاد من قبل الأعداء سيقابل برد قوي من القوات المسلحة يشمل تدمير تل أبيب وحيفا. وخاطب القوات الأمريكية فيها بالقول إن رسالتنا ورسالة قواتنا المسلحة للقوات المتواجدة من خارج المنطقة ولا سيما القوات الأمريكية هي أن عليها مغادرة المنطقة في أقرب وقت. إلى ذلك استعرض الجيش الإيراني في استعراض اليوم أسلحة جديدة منها مقاتلات إيرانية الصنع وصواريخ كروز ومدرعات ومنظومات الدفاع الجوي. الخبر الأخير في هذه النشرة: يتوقع أن تتخطى الهند الصين كأكبر دولة في العالم من حيث عدد السكان بحلول منتصف عام 2023 بحسب تقديرات نشرتها الأمم المتحدة. وتشير التقديرات إلى أن عدد سكان الهند سيبلغ أكثر من 1,400,000,000 نسمة بفارق قليل عن النسبة في الصين وفقا لتقرير صندوق الأمم المتحدة للسكان حول حال السكان العالم. وانخفض عدد سكان الصين العام الماضي لأول مرة منذ أكثر من 6 عقود على ما أظهرت بيانات رسمية في وقت سابق من هذا العام. كما قدر التقرير أن عدد سكان العالم سيصل إلى أكثر من 8 مليار بحلول نفس التاريخ. ولم تجري الهند أي إحصاء سكاني منذ 2011 وبالتالي ليس لديها بيانات رسمية عن عدد سكانها. ختام النشر هذا تذكير بأبرز العناوين. جهود لإرساء نظام المعلومات الإحصائية في الإقليم الجنوبي. دعوة للدفع بالمشاركة الشعبية لحل نواقص التعليم في هيكوتا. ارتقاء مدرسة الصم للمرحلة المتوسطة في مدينة كرن. مقتل العشرات وجرح المئات في صنعاء إثر تدافع في اليمن. مساعدات أمريكية جديدة لأوكرانيا وأمين عام الناتو يصل إلى كييف. وإيران تستعرض قواتها العسكرية وتطالب القوات الأمريكية بمغادرة المنطقة. مشاهدينا، هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء، ومرة أخرى نقول لكم كل عام وأنتم بألف خير بحلول عيد الفطر المبارك. عاده الله علينا بالخير واليمن والبركات، والسلام عليكم ورحمة الله.